أمنا سي زيكو، صباح النور يا زيكو. صباح النور. شنو احوالك يا سيدي؟ الحمد لله. صح النوم. عايشك. صوتك بالنوم راهو. آيا فيق لي وصح صح لي يا صديقي. نعم صح. آيا صح النوم. انا كي تسالت قلت لهم يا اخي اسمه في بطاقة التعريف زيكو؟ والله قال لي قول زيكو. زيكو اوكي مرحبا بسي زيكو. والله الاسم زياد ولا زكريا ولا زياد. زياد مشهور زيكو يعني في سوسة معروف. في سوسة معروف بزيكو. مرحبا بيك يا سي زياد زيكو وتحية ليك والكل يسمعوا فينا في سوسة. يا سيدي ال dédicace اليوم لشكون ان شاء الله؟ لأمي. امك الوالدة ربي يفضلها. امي يعني برسالها حبيت نعملها dédicace يعطيكم الصحة. بارك الله فيك. مازلنا ما عملناش. تحسوا راقد الزيكو فهمتي. فانا حلمه توا يا سيدي. لا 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 فخنا سهريه طويلة شوية البارح. يا باهي ربي يفضل لك ان شاء الله وان شاء الله كل عام وهي حيه بالف خير. مدام سهام شنو تعمل في الدنيا؟ مدام سهام تخدم في foyer الرياض secrétaire générale. Anniversaire البارح حبيت نعملها dédicace، ما لقيتش كيفاش نعبر لها معناها خاطر حنينه ياسر كيما الامهات الكل والناس الكل، ربي يخلي الامهات تاع الناس الكل. امين يا ربي. واكثر من هذايا انا قالوا لي متنرفز عليك شوية، متغشى منك شوية الوالدة. ايه كود من بعمالي. اش من عمل عملت؟ اش عملت؟ والله كو اللي يعرفوا اسمه زيكو في واضح. خلي بستر ربي وبرا. سيدي ان شاء الله ربي يطول في عمرها وان شاء الله ربي يفضلها لك. الوالدة تخدم في foyer رياض هذا نتاع البنات. ها؟ ايه تلقى زيكو يمشي بحذا امه. ظاهر العملية. ها؟ والله مش ديما قبل ثم حفلة ولا حاجة. ما فماش arrivage باهي وش. يا سي زيكو شنو هي كلمة السر يا سيدي؟ شنو هي كلمة السر يا جماعة؟ كتكوت. كلمولي directement مدام سهام. تفضل يا عماد. يا سيدي سي زيكو يحب يهني امه سهام بعيد ميلادها، عمرها ولا 58، زادت عامين على ال retraite، تخدم secrétaire générale في foyer الرياض، نهار كامل عامله في البنات والبنات عاملين فيها. سهام من مستير، تحب السليميه نتاع مستير، مغرومه برشا ب l'Étoile كيما ولدها، تحب امها جميلة برشا وبنتها انيسة وعايشة، راجلها تعيط له علولو، وعندها قال لك يا وائل كسكسي بالسردينه. كسكسي بالسردينه عالمي وصنافه، ويحب يقول لك كل عام وانت حيه بخير وسامحني على خاطر منرفز عليك. معانا مدام سهام. الو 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 الو. صباح الخير. صباح النور يا مدام. صباح الفل. شنو احوالك يا لله؟ الحمد لله. محلاكي تبدا فرحانة يا مدام الصباح وتضحك ومبتسمه وشيخه. عايشك ربي يبارك. انا نفرح راهو الصباح هكا كي نسمعك انت شيخه. ان شاء الله. ما تخدمش اليوم يا مدام؟ لا عاد اليوم عيد الاستقلال. اي عاد الاستقلال ما نخدموش فيه؟ مرتاحين. نستقلوا ونقعدوا نكتفوا يدينا؟ ما هو نستقلوا ونخدموا يا مدام. باش تحب نخدموا بلادنا يا مدام. مش انت مدام سهام؟ اي مدام سهام. انت ال secrétaire générale نتاع ال foyer ولا؟ générale فرد مرة. والله هذا اش قالوا لي، هذا اش قالوا لي يا مدام في الوزارة، في وزارة التعليم العالي هذا اش قالوا لي. اي عايشك. تو انت عرفت شكون يكلم فيك ولا؟ كان وزير. اهلا وسهلا. عاود بصوتكم. يا ولا حوال. احنا انفضحنا. احنا انفضحنا يا مدام. متعودة بصوتكم. بارك الله فيك يا لاله. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله ديما تقعد مستمعة وفية. عايشك. ان شاء الله ربي يفضلك. واحنا كلمناك اليوم الصباح يا مدام، حابين نقول لك ساعة قبل كل شيء كل عام وانت حية بالف خير. ربي يطول عمرك. عايشك. وحبينا نهديو لك غنايه لما حال ولدك زيكو. سي زيكو كلمنا يا للا وحب يهدي لك غنايه، حب يقول لك فيها برشا كلام يا للا. ركز معايا واسمع ولدك شنو حب يقول لك. يلا. هي نور حياتي، كلامي وغناياتي، الحب اللي صحيت عليه. هي نور عينيا واغلى ما ليا، عيدها اليوم نفرح بيه. نهدي لك الهدية يا سهام البية، يا أمي نموت عليك، نحبك تنسى شوية تنرفزك عليا، جيت اليوم نرضيك وبعيدك نهنيك. غنايا نهديلك في اسمه مزيان، ربي يحييك بخير زمان وزمان، هدية ليك نموت عليك روحي فيك أمي happy birthday. زادت عامين أمي على ال retraite، تخدم في foyer الرياض متاع البنات، عاملين فيك يموت عليك يخليك أمي happy birthday. تحب السلامية وتحب الجمعية، مغرومة بالاتوال، عندها ماكلة بنينة كسكسي بالسردينة، عالمي مش normal، تعمل كل شي spécial. غنايا نهديلك في اسمه مزيان، ربي يحييك بخير زمان وزمان، هدية ليك نموت عليك روحي فيك أمي happy birthday. زادت عامين أمي على ال retraite، تخدم في foyer الرياض متاع البنات، عاملين فيك يموت عليك يخليك أمي happy birthday. شمعة زادت السنة، اشرب كله بشفاء، سهري معاك على شناء، والليلة جوت أحلى، خندلوك بشوية غناء، ولا أصحابي كل هنا happy birthday. طفي ضوء عبي كرش جاتوات، شمعة جاتوات البرة وفي الانترنت، بواطة بلع مساجات، خنفنتوك بالعفلات، نهنيو فيك ولاد وبنات، هاوي عيد ميلاد. وان شاء الله كل عام وانت حياة بالف خير يا مدام سهام. عايشك، ربي يطول عمرك، يخليكم وربي يفضلكم كنوز FM. بارك الله فيك يا لاله. عليكم ما شاء الله. شكرا. يقول الو يا مدام. الو. الو. oui. احلى سهام في العالم. عايش ولدي. والله بعيد عليا برشا امي، يعني هي في الكوجينه وانا في البيت. على نسمع فيها تحكي تليفون واني قاعد. ان شاء الله ربي يفضلها لك يا سيدي. حبيت نقول لك كل عام تحية بخير. عايش. ربي يخليها ربي يفضلها. فما بابا بجنبي زاد يسمع فيها. نقول ربي يخليها. واختي الفرخه عايشه. ويعطيكم الصحة ونقص من العمايل يا زيكو. قالت لي صحيت عيش ولدي، زيدوا زيدوا. صحيت من قلبها، صحيت ان شاء الله ربي يفضلها لك ويفضل لك الوالد زاده. تحياتي ليك مرة اخرى، كل عام وانت حيه بالف خير يا مدام. عايشك ربي. شكرا، نهاركم اسعد الايام. شكرا، تحياتي ليكم.